بصوا بقى، انا دلوقتي انا هقول لها ان احنا رايحين النادي. استنوا بقى. فيروز تعالى قول لي، لبستي الكوتشي؟ لبستي الكوتشي؟ تعالى قول لي. انت عارفه احنا رايحين فين؟ بصوا عامله ايه في نفسها، حاطه رز زي عارفه احنا رايحين فين؟ هتفسحيني. طيب هفسحك فين؟ مش عارفه. عشان انت قلتي لي من يومين عايزه تروحي فين؟ الملاهي. وانا هودي. لا انت قلتي لي ايه؟ عايزه تروحي فين؟ الملاهي. لا قلتي لي عايزه تروحي فين؟ اتفسح. ايوه هتتفسحي فين؟ مش عارفه. مش انت قلتي لي انا عايزه اروح النادي؟ النادي كنت عايزه. عايزه تروحي فين بقى؟ تروحي فين في النادي؟ البسين. بس احنا النهارده هنروح النادي، بس مش هنطلع، مش هنخش البسين عشان لسه ايه؟ انا هقول عشان لسه ايه؟ قافلين. وعشان لسه ايه؟ عشان احنا في الشتاء ولما الصيف يجي هيفتحوه. برافو عليكي. عارفه ان انا بعمل لك اللي انت عايزاه ليه؟ ليه؟ عشان انت حته من قلبي كده؟ انت حته ايه؟ من قلبي. قلبي ايه؟ قلبك كبير وانت قلبك ايه؟ بتغني. قلبي روحي. نوريكم بقى لما نروح النادي فيروز عامله ازاي، نفخه نفسها. ده يلا انا هركب المرجحه اللي هي بتعمل كده. ده انا هطير نفسي. هطير. اركب معاكي؟ ايوه. يلا طب عشان نلحق. اركبي جنبي. يلا عشان نلحق. ده انت هتطير.